غندوزو دابا لو كونتوني فيزيك ديال هاد لي بوستيل اللي هضرنا عليهم كاملين. غنبداو بلا فالور موين دان نوبسيرفر. دونك غادي نفتحو باج جو بونس هادي. اوكي دونك نشوفو دابا la valeur moyenne ديال واحد l'observable. Donc par définition la valeur moyenne d'un observable A في واحد l'étape psi. Donc عندي واحد le système il est décrit par واحد l'étape psi. إلا بغيت la valeur moyenne ديال واحد l'opérateur في هذاك le système شنو كندير هي psi كنطبقها على هذاك A ما بين هاد الجهة وما بين الجهة الأخرى. اوكي دونك psi كنعرفوها بأنها نورمالمون كنقسم حتى هنا على psi كنقسم على psi وني بويسك بسي انورمي يعني شنو بسي شحال فيهم كتساوي هي واحد. دونك لا فالور موين دان اوبيراتور هي بسي ا و بسي. كتكون عندك ديجا بسي عندك الماتريس ديالك ا وين خلاص الكات يمكن لك تخرج البرا يمكن لك تخرجها من الكات. اوكي دونك كتطبق هاد العلاقه باش كتلقى لا فالور موين ديال واحد لوبيراتور. دونك ا est un observable. Donc l'ensemble des vecteurs propres associés كما قلت لكم forme une base اللي هي orthonormée complet de l'espace des états. Donc quel que soit psi appartient à l'espace des états. Psi كما قلت لكم يمكن لي نديكومبوزيها على شكل فيكتور في لا باز. هذه هي لا باز ديال l'espace. Donc l'espace est défini par une base. Donc اي فيكتور كتنتمي لهاد l'espace يمكن لك تكتبها. دونك كما كنت كنقول لكم ديما بقى تخيلوا R3 اي فيكتور في R3 يمكن لك تكتبوه على شكل VXI VYG VZK. اوكي يعني هذه هي الديكومبوز. يعني R3 شنو هي لا باز ديالو هي I G مثلا و K. غير دابا كنزيدو هاد لي نوطاسيون جداد اللي هو البرا والكات اما راه بحال. الا بغيت مثلا هاد لو كوفيسيون بغيت في اكس مثلا الا قلت لك في كتساوي لا سوم مثلا ديال لي كوفيسيون في واحد لا باز اي قلت لك جبد ليا بي شنو كدير هي بي هي في فوا اي. الا بغيتي بي كدير في فوا اي. دونك هادشي اللي غادي دير هنا. الا بغيتي سي الا بغيتي هاد لي كوفيسيون سي شنو غادي دير بسي فوا في ان اولا في ان فوا بسي. هنا خصني نحافظ على الترتيب حيت البرا ماشي هو الكات. دونك الا عندي بسي كتساوي سوم سور ان سي ان في واحد لا باز في ان. دونك شنو هي سي ان هي في ان على بسي. هادشي عرفناه. الا بغيت لا فالور موين قلت لكم ديال ا دابا غنمشي لا فالور موين دو ا قلت لكم هي بسي ا بسي زيد شنو هي بسي هي لا سوم. دونك سي اطوال هنايا ان وهنا خصك دير في ان ودير ا ودير هنايا سي ان وهنايا في ان. هنا واحد لا سوم واحده اخرى. دونك انا بحال عندك جوج ديال لي سوم واحده على ان هذه سميها ان بريم واحده على ان بريم. علاش؟ حيت عندك هذه شنو هي بسي راه هي لا سوم على ان بريم مثلا سي ان اطوال بريم في ان بريم. خصك تقلبها ياك عقلتوا على هاد الريلاسيون هادي. الا بغيت عندي مثلا بسي هي لا سوم ديال سي ان في ان. الا بغيت ندير لها البلوس يعني الكونجوغي ديالها شنو البرا شنو كيولي الكات كيولي برا لا سوم تبقى عدد شنو كيولي الكونجوغي ديالو والكات كيولي برا. اوكي دونك هادي هي اللي دارو تما. دونك نرجعو لا فالور موين. دونك شنو غادي تجي هنا كنبدلو لانديس كنبدلو ضروري لانديس. دونك هادشي كتعرفوه قلنا. دونك شنو غادي تجيني اون فان دو كونت هي لا سوم سور ان بريم سي ان اطوال سي ان في ان ا في ان بريم مثلا. اوكي دونك هذه هي لا فالور موين. لا فالور موين و ا مثلا نفترضو نفترضو بان ا في ان كتساوي ان في ان. يعني هادو سو سون دي فيكتور بروبر.
هاد ا في ان ولا في ان بريم، يعني في ان بريم شنو تجيني؟ تجيني هي ا ان بريم، يعني هادو سو سون دي فيكتور بروبر ديال لوبيراتور. يعني نطبق دابا هادي على هادي، شنو غادي تجيني؟ تجيني اون فان دو كونت هي لا سوم سور ان ان بريم سي ان ايطوال ا ان في ان. هنا نديرو ا ان بريم حيت طبقت ا على في ان بريم في ان بريم. وشنو هي هادي شحال كتساوي؟ هادي شنو هي؟ هي دلتا ان ان بريم، يعني كتساوي زيرو. هادي كتساوي واحد الا كانت ان كتساوي ان بريم، كتساوي زيرو الا كانت ان ديفيرون دو ان بريم. دونك حنا نعتبرها كتساوي، يعني هادي كتساوي واحد. الكا الثاني ما عندي ما ندير به حيت كتساوي زيرو غادي يمشي كلش. اوكي دونك شنو غادي تجيني؟ سي ان ايطوال ا ان. وشنو هي سي ان ايطوال؟ هي لا سوم. دونك انا انطلقت من ان بريم وفي التالي لقيت غير انديس واحد اللي هو ان. دونك هذه هي لا فالور موين دو ا. دونك نكتبها شويه مايل. لا فالور موين دو ا هي هادي. دونك هي بحال اللي قلتي البروبابيليتي ديال كل ميزور، ديال كل ريزولتا دو ميزور كضربها في البروبابيليتي ديالها غتعطيك لا فالور موين ديال ا. دونك انا نعاودو لكم الحساب هنايا. لا فالور موين ديال ا طبقنا لا ديفينيسيون قلنا هي بسي ايطوال، يعني بسي ا بسي. وهاد بسي هادي هي هادي، هذا هو البرا وهذا هو الكد. دونك انا طبقتها هنايا. وهنا قلت لكم خصكم تشونجيو لانديس حيت ماشي نفس لانديس هذا ديال بسي، ماشي هو نفس لانديس ديال بسي ايطوال. اوكي راه معقوله، راها باينه. مثلا فاش الا خليت نفس لانديس، مثلا عندك البرا كنعرفوا بان البرا لي كوفيسيون ديالها هما سي زيرو سي واحد حتى سي ان، والكات لي كوفيسيون ديالها هما سي زيرو حتى سي ان. مثلا خديت سي واحد فين جاي؟ شنو هو النيميرو ديالو في اين كولون و اين لين؟ جاي في الكولون واحد، اين لين جوج. وهنا سي دو سي ان فين جاي في اللين واحد والكولون جوج. يعني اللين بديت انا هنا بديت بالكولون، دونك انا خصني نبدا باللين عاد الكولون. دونك جوج واحد وهنا واحد جوج، يعني ما عندهمش نفس الانديس. اوكي دونك عليها انا خصني ندير واحد ان بريم باش نفرق لي زانديس، وفي الاخر غادي نطيح في ان ايتيغال ان بريم. دونك ماشي مشكل. دونك نطيح في هادي قلنا على في ان بريم هي ا ان بريم في ان. علاش هاد لا غولاسيون؟ حيت هذيك راه كتبناها الفوق هي فيكتور بروبر ديال ا، يعني يمكن لها تساوي واحد ا ان واحد الفالور بروبر فوا في نفس الفيكتور. دونك ها هي خرجتها هنايا وتجيني هادي في ان بريم. قلت لكم هي لو سامبل كرونيكال، يعني غاما ان بريم اللي كيساوي واحد الا كانت ان كتساوي ان بريم. الحاله الثانيه ما عندي ما ندير بها حيت يمشي لهادشي كامل الزيرو. دونك ان تكون كتساوي ان بريم. دونك تجيني هادي هي لا فالور موين دو ا. اوكي وشنو هي بي ا ان؟ لا probabilité de trouver مثلا واحد لا فالور بروبر ا ان هي par définition في ان على بسي اللي هي لو كوفيسيون سي ان او كاري. دونك هاد سي ان او كاري راه هي لا probabilité de trouver ا ان. دونك شنو يمكن لي ندير؟ يمكن لي نكتب يا اما ا ان هي لا سوم هادي، يا اما يمكن لي نكتب هي ا ان في لا probabilité de trouver هاديك ا ان، حيت بي ا ان راه هي سي ان او كاري. ها هي لا ديمونستراسيون ديالها. شنو هي لا probabilité؟ راه كنت شرحتها قبيلات. شنو هي لا probabilité دو trouver ا ان؟ شنو قلت لكم كديروا؟ كتمشيو لي فيكتور بروبر اللي كيعطيوك ا ان هي في ان وكتطبقوهم على بسي على الفيكتور توتال وكديري او كاري. اوكي دابا نحسب غنخليها هكاك في ان. شنو هي بسي؟ هي لا سوم على في هكا في ان الموديل او كاري زيد. دونك هنا نبدلو لانديس، نبدلو غير لانديس هنايا. دونك غنخلي الموديل تجيني لا سوم، نخرج هاد لا سوم وهاد سي ان بريم هنا لا سوم على ان بريم تجيني في ان بريم او كاري. اوكي وشنو هي في ان بريم؟ قلنا كتساوي واحد الا كانت ان ايتيغال ان بريم، زيرو الا كانت ديفيرون. دونك حنا ناخدو ايتيغال. دونك شنو تجيني هي الموديل ديال سي ان او كاري.
علاش؟ حيت هنا لا سوم ما غاديش تبقى. علاش؟ حيت يبقى لك غير كوفيسيون واحد، يبقى لك غير ان ايغال ان بريم، يعني لا سوم ما بقاش، تبقى لك غير الاعداد اللي كيتساووا، يعني تبقى لك غير الموديل ديال سي ان او كاري. دونك هذه هي لا بروبابيليتي دو تروفي ا ان. دونك كترجعوا للفوق هنا وتعوضوها هنايا، الموديل ديال سي ان او كاري هي لا بروبابيليتي دو تروفي ا ان. اوكي. دونك الا اعتبرنا بان بسي اي نون نورمي، دونك شنو خصك دير؟ خصك تقسم على لا سوم ديال لي بروبابيليتي كاملين باش تردها نورمي. دونك هذه هي الفرق. الا كانت نورمي دونك هاد لا سوم تكون كتساوي واحد، ما عنديش نديرها. الا كانت ماشي نورمي خصك تقسم على لا سوم ديال لي بروبابيليتي. دونك نتلاقاو في فيديو جاي. تشاو تشاو.